كتب ماركوس أوريليوس ذات مرة: عندما تستيقظ في الصباح، فكر في الامتياز الثمين المتمثل في أن تكون على قيد الحياة، أن تتنفس، أن تفكر، أن تستمتع، أن تحب. في هذا السياق، كيف يمكننا زراعة صباحات تتماشى مع هذا التقدير الرواقي للحياة؟ اليوم نقدم روتين صباحي متجذر في حكمة الرواقية لضبط نغمة يوم هادئ وهادف. قبل أن نبدأ، أود أن تضع إعجابك بالفيديو لمساعدة في نشر الفلسفة الرواقية. إذا لم تكن مشتركاً، أوصيك بالاشتراك وتفعيل الجرس حتى لا تفوتك أي فيديوهات. رقم 1: التأمل في طبيعة الحياة العابرة. واحد من الأعمدة الأساسية للفلسفة الرواقية هو الفهم العميق والاعتراف بالطبيعة الزائلة لكل الأشياء. كل صباح، قبل أن يبدأ العالم في فوضاه، خذ لحظة لتغمر نفسك في هذه الحقيقة. ابحث عن زاوية هادئة حيث يمكنك الجلوس دون انقطاع. تأكد من أن وضعيتك مسترخية ولكن مستقيمة، وهو انعكاس جسدي للتوازن الذي تسعى لتحقيقه بين الهدوء والتيقظ. أغمض عينيك وتخيل الامتداد الواسع للكون. تخيل النجوم تولد وتموت، المجرات تدور في رقصة الزمن. في هذا البليه الكوني، تخيل الأرض كنقطة صغيرة. داخل هذه النقطة، فكر في صعود وسقوط الحضارات، الجبال التي وقفت شامخة، والأنهار التي حفرت مساراتها. الآن، اجعل تركيزك أقرب وفكر في حياتك الخاصة، مجرد ومضة في المخطط الكبير للأشياء. هذه التصور ليس لتقليل من أهميتنا، ولكن لفهم قيمة وحتمية وجودنا. فهم الطبيعة الزائلة للحياة يعمل كتذكير مؤثر بقيمة كل يوم. عندما ندرك حقا كم هو عابر وقتنا، نتجه عادة لإعطاء الأولوية لما يهم حقا على الملهيات والصراعات التافهة. الاستيقاظ بهذه العقلية يعدك للتنقل خلال اليوم بإحساس أعمق بالهدف. هذا الطقس الصباحي ليس حول مواجهة الموت بالخوف، ولكن احتضان الحاضر بالحب والتبجيل والعمل. كما قال سينيكا بحكمة: الحياة طويلة إذا عرفت كيف تستخدمها. من خلال تأصيل صباحاتنا في هذا الممارسة، نذكر أنفسنا بأن نعيش كل يوم بشكل كامل وهادف وبنعمة. رقم 2: تدوين الأفكار. العمل على كتابة اليوميات المتأصل بعمق في الممارسة الرواقية ليس فقط حول تسجيل الأحداث، بل هو حوار حميم مع الذات. هو عمل من التأمل، التجذير، وأحيانا التفريغ العاطفي. العمل على ترجمة الأفكار إلى كلمات على الورق يمكن أن يكون تحوليا بعمق. ابدأ باختيار دفتر يوميات يتماشى معك، سواء كان دفترا بسيطا، يوميات مزخرفة، أو مستندا رقميا. هذا هو فضاؤك المقدس، خالي من الحكم والتوقعات الخارجية. عندما تبدأ كل صباح، اكتب الأفكار الأولى التي تأتي إلى ذهنك. يمكن أن تكون بقايا الأحلام، المشاعر العالقة من اليوم السابق، أو التوقعات حول اليوم المقبل. هذا السكب الأولي يساعد على تنظيف الفوضى العقلية، تماما مثل كنس الفناء من الأوراق المتساقطة. بعد ذلك، حول تركيزك إلى الامتنان. في النسيج العظيم للحياة، من السهل الانغماس فيما نفتقر إليه أو نرغب فيه، لكن الرواقية تعلمنا قيمة التقدير للحاضر. اكتب 3 أشياء تشعر بامتنان حقيقي لها، سواء كان دفء بطانيتك، ابتسامة أحد الأحباء، أو مجرد امتياز الاستيقاظ ليوم جديد. إلى جانب الامتنان، تعمقوا في التأمل الذاتي. تأمل في مبدأ رواقي أو تأمل في تحد شخصي. اسأل نفسك أسئلة مثل: هل أعيش وفقا لقيمي؟ أو أين تصرفت بدافع الاندفاع بدلا من العقلانية أمس؟ هذا ليس تمرينا في النقد الذاتي، بل واحد من الوعي الذاتي والنمو. أخيرا، ضع نية لليوم من خلال يومياتك. اكتب تأكيدا بسيطا أو التزاما مبنيا على الفضائل الرواقية للحكمة والشجاعة والعدالة والاعتدال. هذا يعمل كبوصلة أخلاقية توجه أفعالك وقراراتك طوال اليوم. تذكر، دفتر يومياتك هو مرآة تعكس عالمك الداخلي. هو أداة، صديق، ومرشد. تأملات ماركوس أوريليوس، واحد من أكثر النصوص الرواقية تأثيراً، بدأت كدفتر يومياته الشخصي. كان طريقته في تذكير نفسه بالمبادئ الرواقية وفهم أفعاله والتنقل في تعقيدات الحياة. رقم 3: وضع النوايا اليومية وليس الأهداف. بينما كل من الأهداف والنوايا توجه مسارنا، فإنها تفعل ذلك بطرق مختلفة جوهرياً. الأهداف بطبيعتها المستقبلية تركز على النتائج، الإنجازات والنتائج، إنها توفر وجهة. النوايا من ناحية أخرى تضيء الرحلة، هي مراسي للحظة الحالية، متجذرة بعمق في قيمنا والشخص الذي نطمح أن نكونه يومياً. الرواقية في جوهرها تركز على التمييز بين ما يمكننا التحكم فيه وما لا يمكننا التحكم فيه. الأهداف التي غالباً ما ترتبط بالنتائج الخارجية قد تقع أحياناً خارج نطاق سيطرتنا.
على الرغم من أفضل جهودنا، يمكن أن تنشأ عقبات غير متوقعة. النوايا مع ذلك تقع بحزم داخل نطاقنا، هي تأكيدات يومية لقيمنا الشخصية، اختيار واع لكيفية التنقل في العالم بغض النظر عن الظروف الخارجية. عندما تبدأ صباحك بعد أن قمت بتصفية ذهنك من خلال كتابة اليوميات، فكر في نوع اليوم الذي ترغب في تجربته. بدلاً من التركيز على المهام التي يجب إكمالها، اسأل نفسك: من أعتزم أن أكون اليوم؟ هل تعتزم أن تكون صبوراً، تحتضن كل لحظة كما تأتي دون التسرع خلالها؟ هل تعتزم أن تكون متعاطفاً سواء تجاه نفسك أو الآخرين، فهماً أن الجميع يخوض معاركهم الخاصة؟ أو ربما تعتزم أن تكون شجاعاً، تواجه التحديات بشكل مباشر وتخرج من منطقة الراحة الخاصة بك؟ اكتب هذه النوايا. قد تكون مثل: اليوم سأستمع أكثر مما أتكلم، سأتعامل مع الصراعات بفهم، أو سأجد لحظات من السكون وسط الفوضى. هذه ليست مهاما يتم تحديدها، إنها تذكيرات بالشخصية التي تسعى لتجسدها. كما قال سينيكا بشكل جميل: لا يهم ما تتحمله، بل كيف تتحمله. النوايا هي بوصلة يومية في هذا المسعى، توجه ردود أفعالنا، قراراتنا وسلوكياتنا. أكثر من مجرد تطلعات سلبية، تصبح خيارات نشطة تشكل يومنا. من خلال وضع نوايا يومية، تلتزم ليس بالنتائج بل بالفضائل. لا تعرف النجاح بما تحققه، ولكن بكيفية تصرفك، استجابتك ووجودك في العالم. إنها تحول عميقا في المنظور، يتماشى تماما مع الحكمة الرواقية، ويضمن أنه بغض النظر عن عدم القدرة على التنبؤ باليوم، لديك رؤية واضحة لرحلتك الشخصية. رقم 4: تقبل عدم الراحة. في عالمنا الحديث، أصبحت الراحة توقعاً ومقياساً للتقدم، ومع ذلك أدرك الرواقيون بحكمتهم العميقة أن السعي وراء الراحة دون تحد يمكن أن يكون عائقاً أمام النمو الشخصي. لقد اعتقدوا في ممارسة إدخال قدر صغير من المشقة كوسيلة لتقوية الروح وتنمية المرونة وضمان استعداد الفرد للتحديات الحتمية في الحياة. نصح الفيلسوف الرواقي سينيكا ذات مرة قائلاً: خصص عدداً معيناً من الأيام تكون فيها راضياً بأقل الطعام وأرخصه، وبارتداء ملابس خشنة وقاسية، قائلاً لنفسك: هل هذه هي الحالة التي كنت أخافها؟ لم يكن الهدف من هذا تشجيع المعاناة غير الضرورية، بل كسر قيود الاعتماد على وسائل الراحة الخارجية وتذكير أنفسنا بقوتنا الفطرية. مع بدء يومك، فكر في طرق صغيرة لتقديم عدم الراحة الطوعية. ربما يكون ذلك بأخذ دش بارد يوقظك وينشط حواسك. هذا الفعل لا يعزز اليقظة الجسدية فحسب، بل يعمل أيضاً كتعميد مجازي، حيث يغسل الخمول ويذكرك بقدرتك على التحمل والازدهار. أو ربما تختار التخلي عن فنجان القهوة الأول، مذكراً نفسك أن إرادتك ودافعك ينبعان من داخلك وليس من المحفزات الخارجية. يمكنك أيضاً التفكير في ممارسات تأملية أكثر، مثل تخصيص 10 دقائق للتأمل في صعوبة سابقة، والتعرف على القوة التي أظهرتها والنمو الذي نشأ منها. أو اختيار المشي أو ركوب الدراجة للعمل بدلاً من القيادة، مما يسمح لنفسك بأن تكون حاضراً في البيئة وقبول الجهد البدني كدليل على قدرات جسدك. الهدف هنا مزدوج. أولاً، هذه الأفعال اليومية من عدم الراحة تعمل كتمرين للعقل والروح، تماماً كما يدرب الرياضي الجسد. من خلال الخروج بانتظام من مناطق راحتنا بطرق صغيرة، نهيئ أنفسنا لتحديات الحياة الأكبر وغير المتوقعة. ثانياً، توفر هذه الأفعال منظوراً. من خلال التخلي عن بعض وسائل الراحة بين الحين والآخر، نتعلم تقديرها بشكل أكبر عندما نحصل عليها، وندرك أنها ليست الأسس لسعادتنا أو رضا النفس. في تقبل عدم الراحة، لا تعاقب نفسك، بل تقوي نفسك. أنت تستمد قوتك من مصدر أعمق، وتتخلص من التبعات غير الضرورية، وتحتضن إحساساً رواقياً بالحرية يأتي من إدراك أن الرضا الحقيقي لا يعتمد على الظروف الخارجية. رقم 5: ممارسة اليقظة والتأمل. على الرغم من أن الرواقية واليقظة قد تأتيان من جذور ثقافية مختلفة، اليونان القديمة للأولى والتقاليد الشرقية للأخيرة، فإنهما تلتقيان بشكل جميل في تركيزهما على عيش حياة متوازنة وهادفة. كان الرواقيون على اتصال عميق بطبيعة اللحظة الحالية. كانوا يؤمنون بأن معظم معاناة الإنسان تنبع إما من التفكير في الماضي أو القلق بشأن المستقبل. قال إبيكتيتوس بحكمة: الناس لا تزعجهم الأشياء، بل الآراء التي يأخذونها عن تلك الأشياء. في هذا أشار إلى أهمية تصوراتنا وقوة اللحظة الحالية. ابدأ صباحك بمكان مخصص لممارسة اليقظة أو التأمل. لا يعني ذلك بالضرورة الجلوس في وضع اللوتس أو ترديد المانترا،
إلا إذا كان ذلك يتماشى معك، بل يتعلق بتجذير نفسك في الحاضر. ابحث عن مكان هادئ واتخذ وضعية مريحة. أغمض عينيك وركز انتباهك نحو الداخل. ابدأ ببساطة بمراقبة تنفسك، وشعر بارتفاع وانخفاض صدرك أو إحساس الهواء يدخل ويخرج من أنفك. تنفسك الحاضر دائما يعمل كمثبت للحظة الحالية. عندما يتشتت ذهنك كما يحدث عادة، أعد تركيزك بلطف إلى تنفسك دون حكم. بمجرد أن تستقر، قم بتوسيع وعيك ليشمل الأحاسيس في جسدك. اشعر بوزن جسمك ضد الكرسي أو الأرض. لاحظ درجة حرارة الغرفة وإحساس النسيج ضد بشرتك. تعرف على هذه الأحاسيس دون إرفاق قصة بها، هي فقط موجودة. ثم انتقل بلطف إلى مراقبة أفكارك ومشاعرك. تصورها كأوراق تطفو على مجرى مائي أو سحب تنجرف عبر السماء. المفتاح هنا هو الانفصال. أنت المراقب ولست المشارك. هذه الممارسة تتماشى تماما مع التركيز الرواقية على التمييز بين الأحداث وأحكامنا عنها. خصص اللحظات الأخيرة من تأملك للتفكر في مبدأ أو اقتباس رواقي. على سبيل المثال، يمكنك التأمل في كلمات ماركوس أوريليوس: الكون هو التغيير، حياتنا هي ما تصنعه أفكارنا. دع هذه الحكمة تتغلغل في كيانك، موجهة أفعالك وردود أفعالك لهذا اليوم. دمج اليقظة والتأمل في روتينك الصباحي هو أكثر من مجرد طقوس مهدئة. إنها ممارسة رواقية في التعرف على الحاضر وتقديره، التمييز بين الأحداث الخارجية والاستجابات الداخلية، وبناء حصن عقلي من الاتزان ضد عدم اليقين في الحياة. رقم 6. إعادة زيارة تعاليم الرواقية. الحكمة العميقة التي تتجسد في تعاليم الرواقية تقدم بوصلة خالدة لتوجيه الحياة بالرشاقة والمرونة والهدف. ومع ذلك، هذه التعاليم ليست مجرد كلمات تقرأ مرة واحدة ثم تنسى. إنها بذور من الحكمة تحتاج إلى انتباه مستمر لكي تزدهر في داخلنا وتظهر في أفعالنا اليومية. كل صباح اجعل من الطقوس أن تنغمس في حكمة الأساتذة الرواقيين. قد يكون ذلك من خلال التأملات العميقة لماركوس أوريليوس، أو الرسائل المضيئة والمريحة لسانكا، أو الخطب العملية لإبيكتيتوس. بدلاً من قراءة هذه الأعمال كما تفعل مع أي كتاب آخر، تعامل معها بتقدير وقصد. يمكنك البدء بترك الصدفة تقودك، حيث تختار عشوائياً مقطعاً من نص رواقي، أو تستخدم كتاب تأمل يومي مخصص للرواقية. هذا النهج يمتلك سحراً خاصاً، وغالباً ما يقودك إلى قطعة من الحكمة تشعر بأنها مناسبة بشكل غريب لظروفك الحالية أو لليوم الذي أمامك. بمجرد أن تستقر على مقطع ما، خذ لحظة لتكون حاضراً معه حقاً. اقرأه بعناية، ودع كل كلمة وكل شعور يتردد بعمق في داخلك. استوعب جوهره، وتخيل رسالته، وتفكر في تداعياته. كيف ترتبط هذه الحكمة بحياتك؟ ما هي الحقائق العالمية التي تعكسها؟ بعد هذه الفترة من التأمل، قد تشعر بالإلهام لتدوين تأملاتك. الكتابة ليست مجرد وضع القلم على الورق، إنها عمل تأملي من الترجمة، حيث تحول حكمة القدماء إلى مبدأ شخصي. أثناء الكتابة قد تكتشف طبقات جديدة من التعاليم، ربما تراها في ضوء تجربة حديثة، أو تتوقع أهميتها في حدث متوقع. لكن الرواقية في المقام الأول هي فلسفة العمل، لذا فإن التتويج الحقيقي لهذا الطقس الصباحي يكمن في تطبيقه. إذا تحدثت تعاليم اليوم عن زوال الحياة، دعها تلهمك لتقدير كل لحظة. إذا تناولت عدم أهمية الآراء الخارجية، ارتديها كدرع ضد الانتقادات أو الثناء غير المستحق. كل تعليم رواقي في جوهره هو دعوة للعمل، دافع لتملأ يومك بالفضيلة والحكمة. وإذا كنت محظوظا بما يكفي لمشاركة هذه الرحلة الرواقية مع الأصدقاء أو المجتمع، ففكر في مناقشة هذه التعاليم معهم. الانخراط في مثل هذه الحوارات ومشاركة الأفكار الشخصية وسماع تفسيرات متنوعة يمكن أن يعمق فهمك ويعزز إحساس النمو الجماعي. في جوهره، إعادة زيارة تعاليم الرواقية كل صباح ليست مجرد تمرين في القراءة، إنها تجديد يومي للالتزام بالعيش بوعي ونية وفضيلة. كما يذكرنا الرواقيون، الجوهر الحقيقي للتعلم لا يكمن فقط في الفهم، بل في تجسيد الحكمة وعيشها. رقم 7. ممارسة حب القدر. أمور فاتي. في النسيج الواسع لحكمة الرواقية يوجد خيط ذهبي، مبدأ عميق للغاية وبسيط بشكل خادع. حب القدر أو حب مصيرك، هذا ليس دعوة للاستسلام السلبي، بل هو احتضان شغوف لكل ما تجلبه الحياة، سواء كان فرحا أو حزنا، نصرا أو محنة. كل صباح عندما تشرق الشمس لتدشن يوما جديدا، نستقبل أيضا بعدم يقين الحياة. قد تخرج الخطط عن مسارها، قد تتحطم الآمال، أو قد تبرز تحديات غير متوقعة. في هذه اللحظات ينادينا مبدأ حب القدر في الرواقية.
يدعونا ليس فقط لقبول ما يأتي، بل لحب كل ما يجلبه لنا القدر بقلوب مفتوحة. تخيل للحظة الحرية والتحرر الذي يوفره هذا المنظور. عند مواجهة الشدائد، بدلا من التساؤل لماذا يحدث هذا لي، قد تسأل كيف يمكنني أن أنمو من هذا، أو حتى تؤكد هذا هو بالضبط ما كنت أحتاجه. هذا التحول لا يقلل من ثقل الصعوبات، بل يضيء الجوانب الإيجابية، الدروس والقوة التي تنبثق منها. لممارسة حب القدر في الصباح، خصص بضع لحظات للتحضير الذهني لليوم القادم. فكر في التحديات المحتملة التي قد تواجهها. تصورها ليست كعراقيل بل كعناصر ضرورية في رحلتك، اختيرت بعناية من قبل الكون لصقل شخصيتك وتعريفها. تذكر كلمات ماركوس أوريليوس: العائق أمام الفعل يعزز الفعل، ما يقف في الطريق يصبح الطريق. في احتضان حب القدر، ينظر إلى كل حدث سواء كان طفيفا أو عظيما على أنه ضربة فرشاة في لوحة حياتنا. إنه تذكير ملهم بأننا لسنا مجرد دمى في أيدي القدر، بل مشاركون فاعلون نمتلك القدرة على تحويل كل ظرف إلى فرصة للنمو والحكمة والامتنان. وأنت تخطو إلى يومك، احمل هذا الفلسفة معك. دع حب القدر يكون بوصلة لك، توجهك عبر العواصف بالمرونة، وفي الأيام المشرقة بالامتنان، ودائما للأمام مع حب لا يتزعزع للرحلة التي هي الحياة. حكمة الرواقية ليست عن قمع المشاعر أو تبني حياة من التقشف، بل تتعلق بفهم طبيعة الوجود والتركيز على ما هو تحت سيطرتنا، وزراعة قلعة داخلية من السلام. بينما تقدم هذه الممارسات السبعة مسارا منظما، دع الرواقية تكون مرنة في حياتك، تتكيف وتتطور مع احتياجاتك الشخصية. فكما قال ماركوس أوريليوس: أفضل انتقام هو ألا تكون مثل عدوك. لا تكن العدو لسلامك الداخلي ورفاهيتك. أي من هذه الممارسات ستدمجها في روتينك الصباحي؟ شارك تعليقك في الأسفل. آمل أن تكون قد استمتعت بالفيديو، وأنا ممتن لانضمامك إلينا. إلى اللقاء في المرة القادمة. انغمس في هذه الممارسات الرواقية، ودعها تحول صباحاتك وأيامك، وفي النهاية حياتك.